السلام عليكم مشاهدي الكرام، أهلا بكم إلى هذه الحلقة الجديدة من حلقات برنامج الملحق التي نطل من خلالها على المشهد العراقي في هذه القراءة اليومية المتجددة. أهلا بكم. اليوم نريد التوقف قليلا عند هذه الأحداث الدامية التي شهدتها العاصمة بغداد وعدد من المدن العراقية، سلسلة من الانفجارات في بغداد، في كركوك، بابل، الموصل، بعقوبة، يقال أيضا في الكوت. يعني هذه العمليات الإرهابية التي تأتي متزامنة مرة جديدة. نريد التوقف في محاولة لتحليل توقيت هذه التفجيرات، ما الذي يراد من ورائها، لماذا تأتي بهذه الكيفية بهذه الصيغة. يعني اليوم زملائنا مراسلين في عدد من المحافظات العراقية غطوا هذه الانفجارات. زملائنا في بغداد أكدوا استشهاد يعني عدد من المواطنين، إصابة العشرات أيضا بجروح في انفجار سيارة مفخخة في شارع السعدون قرب فندق عشتار شيراتون. قال مراسلنا أن الانفجار استهدف موكب العميد آمر حماية المنشآت التابعة لأمانة بغداد. هذا الانفجار أسفر عن إصابة 2 من حماية اللواء و5 مدنيين بجروح مختلفة. ويعني سيارة مفخخة كانت مركونة على جانب الطريق أيضا قرب فندق عشتار شيراتون في منطقة الكرادة وسط بغداد، انفجرت صباح اليوم، مشيرة إلى أن قوة أمنية بعدين طوقت منطقة الحادث، نقلت المصابين إلى المستشفى، وجرى عملية تنفيذ عمليات دهم وتفتيش بحثا عن منفذي هذا الهجوم. بالانتقال إلى محافظة بابل، الشرطة قالت أن عدد من المواطنين أيضا استشهدوا وأصيب العشرات في انفجار سيارة مفخخة قرب أحد الأسواق، سوق يسمى سوق العرب، يسمى أو يستخدم لتجارة الدواجن وما إلى ذلك، سوق شعبي بسيط. هذا الموضوع، هذا الانفجار تسبب بإلحاق أضرار مادية بالمحال التجارية والمباني القريبة، إضافة إلى إسقاطه عدد من الشهداء والجرحى. بالانتقال أيضا إلى كركوك، شرطة المحافظة تحدثت عن استشهاد 9 مواطنين وإصابة 38 آخرين بجروح في انفجار 3 سيارات مفخخة استهدفت صباح اليوم مناطق متفرقة من المحافظة. الشرطة قالت أن 3 سيارات مقرات التابعة للحزب الديمقراطي الكردستاني في منطقة دور الفيلق جنوب كركوك. أيضا القوات الأمنية فيما بعد طبعا طوقت أماكن الانفجارات ومنعت الاقتراب منها. سيارات الإسعاف ذهبت لإخلاء الشهداء والجرحى، ونفذت يعني عملية أمنية في محاولة لتطويق أماكن الانفجارات، في محاولة طبعا لمنع حدوث أي انفجارات، يعني إذا ما كانت هناك خطة موضوعة لتفجير أكثر من سيارة بالتزامن في منطقة واحدة. هذا ما اعتدنا عليه طبعا خلال السنوات الماضية، يحدث انفجار في منطقة محددة، فيما بعد يتجمع الناس، رجال الشرطة، القوات المسلحة، يحدث انفجار آخر. لذلك الكثير من القادة الأمنيين يؤكدون أو يدعون المواطنين إلى عدم التجمهر قرب أماكن الانفجارات خوفا من وجود سيارات مفخخة أخرى. وهذه المرة تكررت طبعا، يعني لأكثر من مرة تحدث حوادث من هذا النوع. يتجمع العراقيون، طبعا غيرتهم معروفة، دائما يحاولون إسعاف الجرحى، حمل الأشلاء الجثث الشهداء، لكن للأسف دائما الإرهابيون يتقصدون هذه الأمور ويضعون سيارات مفخخة أخرى تنفجر بعد دقائق ربما من الانفجار الأول، مما يتسبب بإسقاط عدد كبير من الضحايا. عموما هذا هو ملفي الرئيس، يسعدني أن يكون معي للتعليق عليه من بغداد رئيس الراصد للإعلام الدكتور خالد السراي. دكتور خالد، أهلا بك معي في هذه الحلقة من برنامج الملحق. وبداية، كيف تقرأ هذه الانفجارات؟ هل من توقيت معين أريد من خلال هذه التفجيرات الإرهابية إيصال رسالة معينة؟ هل هناك بداية من توقيت تعتقد أنه جوهري في مسألة هذه التفجيرات؟ أهلا وسهلا، بسم الله الرحمن الرحيم. سيدي الكريم، الآن اللي لاحظ المشهد السياسي ليعيش هذا حجم الخرق السياسي بهذا الشكل، هذا الإرباك المصطنع والمفتعل، هذا التعطيل البرلماني والانتقال للتعطيل مطلق للحكومة، هذه كلها العوامل ايش تنتج لنا بالوضع العراقي امام تربص منظومات ارهابيه حتى مخترقه الاجهزه الامنيه ومخترقه الاجهزه الرسميه للحكومه وللدوله وللاحزاب وللبرلمان. بالتاكيد الفرصه سانحه.
أي منظومة أمنية أعطني الآن حجم احترام ودعم المنظومة الأمنية بهذا الصراع اللي تحول إلى حرب سياسية مو منافسة. المنظومة الأمنية المتهم الرئيسي، لكن بالمقابل إذا مارست القائد العام للقوات المسلحة مارس صلاحيات دستورية صوت عليها العراقيون، ما يجوز هذا. الآن تنشوف فالصيغة جديدة غريبة، تشكيل قيادات عمليات، وبالتالي لا نفاجئ أنه بكرة تطلع لنا هم ميليشيا شكل قيادة عمليات في أي مكان آخر بالعراق. أو مجلس محافظة يتمرد أو كذا. أخي الكريم، احنا لا يمكن نكرر، لا تنتظر بالوضع العراقي منظومة أمنية مستقرة أو قادرة على المواجهة الحقيقية وتردم أو تكسر ظهر الإرهاب بشكل حقيقي واقعي، نعم، بدون وجود استقرار سياسي. مفقود الاستقرار السياسي، بالعكس استثمار بشع للأحداث السياسية أو لأي حدث. نعم. يعني دكتور خالد، إذا أردنا، يعني وردت في كلامك الكثير من الإشارات، طبعا أريد أن أقف عند بعض منها تباعا في هذه الحلقة. هناك حديث عن أن يعني هذه التفجيرات الإرهابية يعني ربما جاءت بالتزامن مع حلول شهر محرم الحرام، واعتدنا عادة ما تلجأ التنظيمات الإرهابية إلى إحداث سلسلة من التفجيرات. أكثر من مرة شهدنا، وأكثر في كل عام نشهد تقريبا في هذا الوقت يعني عمليات إرهابية تستهدف يا إما الزوار يا إما إحداث نوع من الشرخ الاجتماعي في داخل العراق. هل بالفعل يعني هذه المناسبة واقتراب العاشر من المحرم، حلول شهر محرم، ربما علاقة بهذه التفجيرات؟ أخي الكريم، لنراجع مراجعة موضوعية من حيث طبيعة أو توقيتات أو حجم الفعاليات الإرهابية الإجرامية مع الوضع السياسي. نلقى تحصيل حاصل المناسبات الدينية، يعني مو أصبحت المناسبة الدينية هي المستهدفة أو من يمارس طقوس دينية مقدسة هو المستهدف لأنه دا يمارسها. الآن تمارس لأسباب سياسية بحتة بالعراق. الآن لاحظ اجرد خلال هذا العام طبيعة العملية الإرهابية ستجدها في لحظات اشتداد الصراع السياسي، في لحظات لوي الذراع اللي يبدأ. يعني الآن العمل في كركوك هل هو منفصل عن أوضاع كركوك السياسية؟ لو إله علاقة بالضرورة بمناسبات يعني دكتور خالد، رغم أن التنظيمات الإرهابية لا تفرق عادة وتستهدف لأكثر من مرة، استهدفت مناسبات دينية وزوار وما إلى ذلك، لكن يعني أشرت أكثر من مرة إلى أن المناخ السياسي له انعكاس ربما على الواقع الأمني، وقلت أنه يعني الأزمة السياسية هي التي أدت إلى ذلك. كيف يمكن الربط بين المسألتين؟ كيف يمكن أن لتأزم الأوضاع السياسية انعكاسات على الواقع الأمني؟ كيف أدت الأزمة السياسية إلى حصول هذه التفجيرات؟ هل يمكن أن تفسر لنا ذلك؟ عزيزي، لاحظ الأمور كيف الفجوة انتهت أو المسافة انتهت تماما بين أن يكون لمجلس النواب موقف محدد معروف تجاه مصالح الوطن والمواطن، وبين المصالح الشخصية والفئوية، بحيث طغت الجانب الثاني بشكل مطلق على الجانب الأول. هذا الأسلوب المستهلك المخجل باستخدام اسم المواطن في صراعات ضيقة. المواطن إذا أرادوا يمررون فساد فتصبح مصلحة المواطن، وإذا يصدون لمصالح المواطن بشكل مباشر من تعطيل قرار المواطن. وصلنا لمرحلة وكأنه بعض الكتل السياسية وهي مؤثرة بشكل كبير بالعملية السياسية، أخي الكريم، أصبحت تخلق أو تصنع أو ترتب أفخاخ داخل الحكومة. طيب، يعني داخل الحكومة هل تتصور أن تصل عملية؟ كنا نسمع لكم معارضة ومحاولة تعطيل حكومة وتعطيل تشريع قوانين وتعطيل رقابة، لكن أن تصل الكتل للدرجة اللي تتعاطى مع وزرائها بطريقة تصويت جماعي وكأنه هذول خارجين عن الملة. الوزراء في هذه اللحظات، الوزير عندما يمارس فعل داخل حكومة أصبح وسيلة استهداف من كتلته، وكأنه ترتيب. أنا بتصور المتواضع راح المرحلة القادمة تشهد أعلى درجات التسقيط السياسي المخجل اللي يفقد السياسي حتى قيم الاجتماعية ويفقد قيم الشرعية لأنه يريد يسقط المقابل. هل من المنطق
أنه البنك المركزي نفس الأطراف تعارضه، هي اللي عارضت البطاقة التموينية، هي اللي عارضت البنى التحتية، وكلها تحت بوابة المواطن المواطن طيب. المواطن. هذه الفكرة وضحت. من سأل المواطن في نعم. دكتور خالد، يعني اسمح لي أريد أن نعم. أنهي هذه الوقفة مع هذه الجزئية في الحقيقة بهذا التقرير الذي سنعرضه يعني بعد قليل، وهو يتحدث عن يعني إلقاء القبض على جماعة إرهابية، مجموعة إرهابية كانت تخطط لربما تنفيذ عمليات إرهابية بالتزامن مع شهر محرم. هذه التنظيمات يعني تعود إلى ما يسمى بدولة العراق الإسلامية. ارتكبت هذه المجموعة عدد من الجرائم، وكانت تخطط طبعا لإحداث جرائم أخرى. قبل أن أنتقل إلى الملف السياسي فلنشاهد هذا التقرير، أستمع إلى تعليقك عليه بعد أن نشاهده، ثم أنتقل إلى بعض الإشكالات السياسية المتعلقة بهذا الملف. فلنشاهد التقرير. سلسلة التفجيرات الأخيرة التي شهدتها بغداد، والتي كان من ضمنها انفجار سيارة مفخخة في مرآب في قضاء المحمودية، جعلت من الأجهزة الأمنية في القضاء تعمل ليل نهار لإلقاء القبض على منفذي التفجيرات. قيادة الفرقة 17 أعلنت عن إلقاء القبض على شبكة إرهابية مكونة من 21 عنصرا تابعا لما يسمى بدولة العراق الإسلامية، والتي كانت مسؤولة عن سلسلة التفجيرات. استطاعت قطاعاتنا أنه تلقي القبض على صاحب جراج وقوف العجلات بعد أن وردتنا معلومات من بعض المواطنين المتعاونين في القضاء، وتم إجراء تحقيق ميداني مع هذا الشخص المتورط. وفعلا أثبتت التحقيقات الابتدائية أن هذا الشخص قد يعني تلقى مبلغ من المال مقداره ما يقارب $1000 إلى أكثر من $1000 لركن هذه العجلة المفخخة داخل هذا الجراج. وهذه المجموعة كانت تخطط لاستهداف الزوار خلال محرم الحرام بسيارات مفخخة وبعبوات ناسفة لتعكير صفو هذه المناسبة. الاعترافات التي أدلى بها عناصر الشبكة الإرهابية أكدت أن هنالك العديد من الخطط المعدة من قبلهم مع قيادتهم لشهر محرم الحرام، فالعبوات الناسفة والسيارات المفخخة أبرز معالم تلك المخططات، مما يلقي بالمسؤولية الكبيرة على الأجهزة الأمنية، سيما وأن هنالك بعض أفراد الشبكة لم يتم إلقاء القبض عليهم حتى الآن. أكو سيارة من نوع أنتر لون أسود، فهاي السيارة قال أريدكم بس توصلونها مساعدة رائد أبو شرطة الكهرباء، هو يطبفها على هويته. دخلت السيارة، دخلها شاكر بالستة تقريبا وربع ساعة انفجرت السيارة. قلت له هاي الهامرات موجودة وجي السيطرات، قال ما لك علاقة أنت. قالت ما لك علاقة، احنا عندنا ناس هي تشتغل بالدولة هي تجيبها، ما لك علاقة. هذا وقد أكدت قيادة الفرقة 17 أن هنالك العديد من الأشخاص قد استشهدوا على أيدي هذه الزمرة الإرهابية، مما دعاها بنشر أسماء الشهداء لكي يطالب ذويهم بحقهم الشخصي. قتل الشهيد زياد خيون حمزة يعمل مدرس في منطقة شيشبار، وقتل الشهيد رامي الستار عدنان يعمل فلاح في منطقة السيد عبد الله. قاموا بقتل المدعو حسن سبهان حسن يعمل فلاح. قاموا بقتل المدعو أو الشهيد أيوب سعد أحمد يعمل حارس في شركة الرسالة للماء. قاموا بقتل الشهيد صباح صاحب أحمد يعمل حارس في نفس الشركة. وقاموا بسرقة مبلغ 25 مليون اللي هي كانت رواتب الموظفين في هذه الشركة. من الجدير بالذكر أن اكتشاف مرآب المحمودية جاء بناء على معلومات من قبل المواطنين تم من خلالها إلقاء القبض على هذه الشبكة، فالمواطن يعد عاملا أساسيا ومهما لدعم خطط الأجهزة الأمنية. من بغداد وسن عادل الفيحاء. عودة إلى ضيفي الدكتور خالد السراي. دكتور خالد، استمعت إلى هذا التقرير، يعني يبدو أن هناك جماعات ما زالت تعمل من أجل تأزيم الوضع أمنيا سياسيا. تنظيم القاعدة ما زال يعمل، حزب البعث كما تقول بعض التصريحات الرسمية أنه ما زال موجودا ويحاول التحرك هنا وهناك. يعني أريد أن أترك كل ما جرى الحديث عنه في التقرير دكتور خالد، أريد يعني تركز لي على مفردة أو عبارة ذكرها واحد من الإرهابيين في هذا التقرير، يقول أنه قال للمسؤول مالته، قال أنه لا أستطيع أن أقود السيارة إلى هذه الدائرة ولا أستطيع أن أدخل بها إلى هذا المكان
نصا كما قال قبل قليل هذا الإرهابي، قال له مسؤوله: ما لك علاقة، اذهب، نحن لدينا جماعتنا الذين سوف يساعدونك على الدخول. هل بالفعل وصلنا إلى هذه المرحلة بحيث يستطيع الإرهابي أن يدخل بسيارته إلى أي مكان رغم وجود أجهزة الكشف عن المتفجرات، رغم الخطط الأمنية، رغم الاستنفار الأمني، رغم مليون عنصر أمني بين جيش وشرطة؟ هل إلى هذه الدرجة وصلت الأمور في البلد أنه مؤسسات أمنية مخترقة بحيث أنه للإرهابي جماعته الذين يسهلون له إدخال السيارات إلى أي مكان يرغب فيه؟ سيدي الكريم، سؤال بسيط. الغطاء السياسي والتنفيذي للضحية والغطاء السياسي والتنفيذي للجلاد، من هو أعلى صوتا؟ أعلى صوتا الغطاء السياسي للإرهاب، أعلى صوتا الغطاء السياسي للجلاد والقاتل. بالتالي الخرق بالمنطقة الخضراء صارت لمجلس النواب استهدف، خلايا الإرهاب كانت المقرات الحقيقية لها هي داخل المنطقة الخضراء. هذه مو غريبة. لكن أستاذ محمد، أنا أريد استغلال المناسبة، السؤال حقيقي، يعني يجب أن نواجه المسؤولية. نعرف أعدائنا ونعرف يستهدفون المناسبات. الطرف الآخر إن كانت مراجع دينية وإن كانت سلطات حكومية، الواجب الشرعي والديني ما يفرض باتخاذ إجراءات أخرى لحماية هؤلاء الناس اللي يقدسون شعائرهم، وهو موقف رائع من عندهم. المواطن مستعد أن يموت في سبيل مشاركة بذكرى استشهاد الإمام الحسين، حقيقة هاي. لكن السلطات الدينية وين الواجب الشرعي؟ هل هي أنه نفتح، شوف لاحظ كل الخرق للزوار والمناسبات الدينية هي من خلال المواكب الثابتة. طيب، هل أنه نشارك بهذا الجانب، أنه نفتحها بهذا الشكل؟ هل نقدر نعيد النظر بتنظيمها بشكل معين؟ هل ما ممكن أن أترك هذا المواطن البريء يمارس شريعة مقدسة عنده، انه وكأنه انا بس ابارك للمشاركة؟ يعني دكتور خالد، عذرا للمقاطعة، لكن القضية ليست فقط الذاهبين إلى كربلاء مستهدفون. اليوم سوق للدواجن، ناس تبيع دجاج على الرصيف استهدفتهم عبوة ناسفة. لا أعرف يعني أي عقيدة، أي منطق هذا الذي يبيح أنه سوق بسيط، سوق شعبي، توضع في سيارة مفخخة وتفجر. أنا قصدي أستاذ محمد، العفو، مو لأنه الإرهاب مستهدف هذا الجانب، أنا قلت لك، لكن على الأقل المناسبات الدينية وكثرتها حتمت حماية دماء هؤلاء، حتى بتدخل الجانب الشرعي، حتى بتدخل السلطة الدينية. أصبحت من 2003 لحد كم دفعنا بهذه المناسبات؟ نبقى نقدسها ونبقى نصر على توسيعها، لكن بشكل أن نستفيد من التجارب السابقة. لا يمكن أن يتركون فريسة بهذا الشكل، أنه يجي مفخخ ويدخل داخل موكب ويفجر نفسه. بالتالي هاي كثرة المواكب هل هي الحل الصحيح؟ طيب، لو هي تمثل منفذ، اكو طرق كثيرة يعني. نعم. دكتور خالد، يعني فيما تبقى من وقت، هناك ضمن جزئيات هذا المشهد اليوم الذي عشناه، هذا المشهد الدامي، مشهد الانفجارات، توزع الانفجارات هنا وهناك. اليوم هناك أيضا بعض التصريحات. اليوم كنت أستمع يعني إلى تصريح لأحد المسؤولين الأمنيين، على ما يبدو لي إذا كنت أتذكر، مدير الأسايش في كركوك، يقول أنه نتيجة لوجود قوات دجلة فنحن لم نستطع السيطرة على الوضع الأمني في كركوك. طبعا كركوك واحد من الانفجارات الدامية شهدته هذا اليوم، شهدته المحافظة. يقول نتيجة لوجود قوات دجلة فلم نستطع التفريق بين يعني الشخصيات الموجودة، الجهات الأمنية، لا نعرف نحاسب الإرهابي، نحاسب قوات دجلة. هذا تصريحه تقريبا أو ما معناه. هل يعني أريد أن أناقش هذه الجزئية، بما أن موضوع يعني قيادة قوات دجلة هو الذي طفى على السطح هذه الأيام. اليوم لدينا تصريح لرئيس الجمهورية سيد جلال طلباني يقول إثارة مسألة عمليات دجلة لا يخدم الأمن. أيضا وزارة البيشمركة بإقليم كردستان أعلنت عن تشكيلها قيادتين للعمليات، فيما يبدو أنه لإيجاد نوع من التوازن مع قيادة عمليات دجلة كما قال بعض المراقبين. كيف ننظر إلى هذه المسألة، قيادة عمليات دجلة وانعكاساتها، وتأسيس عمليات أو يعني تشكيلات جديدة موازية على ما يبدو لهذه القيادة؟ أستاذ محمد، كل شيء بالعراق يثير الألم والشجون مع الأسف. هذا من نقول استثمار دم المواطن. شوف لاحظ المنظومة الأمنية كيف يتم التعامل معها على رغبات وأهداف سياسية قد تكون خطيرة جدا.
هل سمعنا بالعالم أنه تعلن قوات الشايس أمن داخلي بكردستان تشكيل قيادة عمليات للقوات الكردية وتهدد بالتصدي وكذا وكذا؟ هل الوضع الأمني بكركوك ب 62 حسب تصريح لجنة الأمن والدفاع النيابية 62 مقر لأجهزة أمنية خارج إطار النظام والمنظومة الدستورية العراقية والمنظومة الأمنية بكركوك؟ حمة الوضع الأمني في كركوك؟ هل تشكيل، هو طبعا مو تشكيل الآن، يعني هو عملية تنسيق سميت تحت بوابة تشكيل هذا، هل تستحق أن تواجه؟ أخي الكريم، هو رئيس وزراء راح الكركوك، عمره والوزراء الأكراس سكرتير السيد البرزاني ومرهم أنهم يحضرون، فلا يخرجون الأمور وكأنه أكو حرص. كركوك تحوي مكونات الشعب العراقي، كركوك ليست ملك لمكون واحد، وكركوك غير محسوم أمرها، وكركوك خاضعة للمادة 140. وبالتالي هذا الموضوع ما يعني تعطيل صلاحيات المنظومة الأمنية ولا تعني التمرد على الحكومة. هل سمعنا بالعالم كله يعني محافظ يتعاطى مع حكومة اتحادية بالشكل اللي يتعاطى به محافظ كركوكات وتصريحات؟ أخي الكريم، خلينا نتفق، نحن أمام يعني وكأنه أحصنة متعارضة تجرب هاي العربة اللي اسمها المواطن العراقي. طيب. الكل تحكي تحت بوابة الأمن وتحت بوابة المواطن العراقي، وآخر المهازل ماكو نائب صرح من المتستر على البنك المركزي سأل لي مواطن قال له البطاقة تستلمها ولا لا؟ ما حد يعني. المهم العفو. نعم دكتور خالد، يعني أيضا أريد أن أنقل لك حالة من القلق لدى الكثير من المواطنين حقيقة في مدينة كركوك. هذه التصعيدات والتصريحات المتشنجة وربما حتى العمليات الإرهابية التي شهد أهالي كركوك اليوم واحدة أو اثنين منها، وهناك حالة من التخوف من أن تتصاعد هذه التصريحات وهذه المواقف المتشنجة لتحول كركوك إلى ساحة حرب. هذا ما يتخوف منه المواطن الكركوكي. أي سيناريو يمكن أن نتوقعه لكركوك في ظل هذا التشنج؟ في دقيقة واحدة لو سمحت لي. كركوك ستكون لا سمح الله، كل المعطيات تقول ستكون القنبلة اللي تنفجر داخل العراق، وكل القوة ترتب مشاريعها داخل كركوك. يعني لما يقول كركوك إذا تجيب اسم هذا يروح رئيس وزراء ما مسموح له، لكن الآن تعلن أنه كركوك يجب أن تشارك في نفس يوم المحافظات بانتخابات. لماذا؟ أهدافها. لما أجي أمنع منظومة أمنية وأهدد بالقتال بكركوك، لما أتجاهل وجود مكونات، لما المحافظ في لحظة يطلع يصبح ممثل لمكون، لما القيادة الكردية تصبح تعاطى كركوك ممثل لمكون، هذا التصعيد القومي العنصر الخطر مقابل تصعيد آخر خطر. نحن نخاف على العراق أنه نتحول من صراع طائفي إلى صراع قومي عنصري. نعم. مو أنتم تصعدون لغة العنصرية حتى في جنوب العراق بهذه الأساليب. المصلحة من؟ مصلحة تمزيق العراق، تحصيل حاصل لبعض القادة الكرد، تقسيم العراق ينتج كردستان مستقلة. نعم. بالتالي ما يريدون يمرون بالطرق الطبيعية، يمرون من خلال إثارة المشاكل بالعراق. نعم. وضحت هذه الفكرة الدكتور خالد السراي رئيس الراصد للإعلام. شكرا جزيلا لانضمامك إلينا في هذه الحلقة من الملحق التي ركزنا فيها هذا اليوم على سلسلة العمليات الإرهابية التي استهدفت عددا من مدن العراق، كان أكثرها انتشارا وأكثرها وقعا في بغداد وفي مدينة كركوك، بينما كانت هناك عمليات حسب ما تقول وكالة الأنباء في بابل، في الموصل، أيضا في بعقوبة وفي الكوت. شكرا لمتابعتكم مشاهدي الكرام، وحتى اللقاء بكم في حلقة مقبلة من الملحق. هذا هو محمد الكاظم، يستودعكم الله في أمان الله.
نطالب الرئاسات الثلاث بالموافقة على بث تفاصيل المؤتمر الوطني